صباح الخير يا جماعة، لاباس؟ أنا في المطار، أنا توا باش نجرب ندخل بك الكارت، أنا معناتها باش ندخل salle VIP توا. نقول لكم شنو كيفاش دخلت. برشا ناس يقول لي تونس ما تدخلش وندري شنو، اورلي ما تدخلش، الكل ما تدخلش. باش نجرب ونقول لكم. تعدينا توا الديوانة، normalement بعد ما تعدى الديوانة باش نلقاو على يدك اليسار بعد ال free shop. donc شوفوا الكارتة تمشي في تونس ولا ما تمشيش. صدقني لا شربت لقهوتي لا شربت ماء، جيت كيكة والله صدقني باش تحسيني نشري قهوة من المطار 5 اورو ب 12 اورو بالاورو ولا في وسط الديوان المطار تتباع، فهمتني؟ هاي سيدي normalement قريب نوصلو. نداء موسيقي شركة جوية تونزافيا عدد 8859 وفي اتجاه باريس باب 15. Dernier appel aux passagers à destination de Paris. عندي ساعة نلقاوها، مازال ساعة يمكن ولا ساعة ونص باش الطيارة تطير. عملت enregistrement en ligne، كل شيء en ligne. السلام عليكم. هاي salle privilégiée، كيفاش تقلب التصويرة.